هيا بالله رجيا طويل اللي قايمة يا ساكن بين الغروب زنين ما تراشي في بحيرتنا لا مولات الخل بورط بليل. Bonjour mes chéris, bonsoir, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout va bien de votre côté. Alors pour la recette, t'as les cigares مغليين tout simplement, les cigares تاع السهرة. أنا راح ندير فيهم الجوز واللوز هعملك جوز ولوز. هنايا اللوز راح نخليه هكايا بالقشر تاعو، مي نتوما تقدروا تملطوه ديروه بلا القشر. pour la santé en tout cas les professionnels recommandent que ناكلوا اللوز بلا القشر، مي بون هنا راني مزروبه حبيت ندير هاد لا ريسيت سوغ ان كو تيت. كنت قاعده هكا قلت لا غير ندير لي سيغا باسكو نحبهم والفا دايما نديرهم في السهرات تاعنا. اي تفكرت قلت علي نوضي شطاري شويه اي بي جي ديسيدي باش نفهمكم سيتي با بريفو ان توكا. اي فوالا تسحقوا هذا مع هذا دوك نشللهم نحطهم دون ان بلا كي فا او فور. جو في لي توريفيي اون بعداتيك نرحيهم ونسحقوا تاني العسل الحر. انفان نتوما تحبوا ديروا عسل اللي عجبكم ديروه. انا راني حندير هذايا العسل الحر، مي نتوما هنايا ميم هنايا تقدروا ديروا الكاوكاو ولا ديروا اللوز وحده ولا الجوز وحده، سي ا فوتر غيز واش تحبوا واش تخيروا. وتاني على حسب مقدوركم كل واحد، ما تكلفوش روحكم، ماشي لازم هاد الشيء باش ديروا لي سيغار. تقدروا ديروا لي سيغار تو سامبلومون افيك دي زاراشيد اللي هي الكاوكاو. وتاني تنسحقوا دو بور. هنايا جو يوتيليزي هاد لا مارك، نتوما يوتيليزيو لا مارك اللي حبيتو، تقدروا ميم ديروا لا مارغارين دونك ما تكسروش راسكم. هنايا تاني تنسحقوا لا كانيل باش نديروا لها ان بو دو غو. هنايا جادور لا كانيل elle donne un très bon goût في هادوما لي تروك معسلين. دونك ديروا لا كانيل ولا تقدروا ديروا لا فاني، تقدروا ديروا ميم لو زيت دو سيترون لو زيت دورانج. تختاروا حاجه ولا تخلوها هكاك. انا نحبها دو بريفيرونس فيها ان غو. وهنا هاديه سي لا فلور دورانجي tout simplement un peu de fleur d'oranger. ونسحقوا الديول. هنايا عندي ديول اندستريال، نتوما ديروا اللي حبيتو اندستريال ولا الاخرين، دو بريفيرونس يكونوا شويه خشن باش هكايا ما يتقطعوش كي تكونوا تقليو فيهم، خاطر راح نديروهم شويه في زيت شويه عاليه الزيت، ماشي كيما تاع البوراك. انفان كاين اللي يديروا تاع البوراك هكاك. هنايا دوك راني حنشلهم نحطهم في لو بلا اللي راح للفور ونعاود نولي لكم. هنايا نحكم قيس هكاك واحد نقولوا 2 مغارف تاع زبده دايبه هكا باش نديرها بعدا في لافاس ديالي. انا دوك نحطها في الشميسه باش تذوب تولي فريمون ماليابل. اذا ما دابت لكمش enfin اذا ما ولاتش فريمون كوم اون بوماد ما تقدروا تذوبوها sans problème. فوالا جو لي توريفي ça veut dire حمصتهم. تقدروا تحمصوهم في المقله اللي ما عندهاش الفوق ولا ما حبتش تشعل الفوق، ما حبيتش تشعلو ما حبيتش تخدمو، تقدر دير هكايا في اون مقله دون اون بوال. elle fait revenir حتى وين يتوريفيا وحتى وين يتحمصوا. هذا ما كان. دوكا نحطهم دون ان بلندر دون ان روبو اللي يرحيهم، مي ما نرحوهمش بزاف رقاق. دوك تشوفوا كي نرحيهم نوري لكم كيفاش لازم. دوك هنايا راهو جات كلش انا رحيتو. شوفوا كيفاش رحيتو فريمون في الخشن. نحب انا كي ناكل لي سيغار ونعط نحس جوز ولا لوز ولا كاوكاو ان توكا نحب نحس الحاجه اللي راني ناكل فيها. دوكا واش راني حنزيدلو شويه لا كانيل، نحطلو فرانشمون لا كانيل سولون فوتر غو، لا تحبوها بزاف ولا تحبوها شويه سا فو دو فوار.
اذا ما تحبوهاش ديروا لا فاني كيما قلت لكم ولا بون. Ça reste une question de goût. Moi, j'adore la cannelle. En plus, elle est très bonne pour la santé, pour les hormones, pour la circulation sanguine. Il faut juste faire attention quand la femme est enceinte. Elle ne doit pas prendre beaucoup de cannelle, vraiment peu, ou la mettre parce que c'est pas bon pour. Ça peut provoquer une hémorragie et la perte de l'enfant. هنايا واش ندير كاين اللي يديروا 3 كيلات تاع لا فارس enfin تاع المكسرات كيلات تاع سكر. انا جو trouve بلي سي بوكو puisque مع الاخر رانا رايحين on va les tremper في العسل والعسل tout simplement c'est sucré. Donc واش ندير pour éviter سكر encore نروح نحط لهم سواء مغرفه سكر ولا مغرفه عسل. هنايا بيسك عندي العسل ندير لهم مغرفه عسل كوم سا ما يجوش طنطين كوميم. ندير لهم اون كويير تاع العسل. تحبوا ديروا 3 كيلات و كيلة تاع سكر ولا 3 مع نص سافو دو فوار تانيت. انايا جيساي دو مينيميزي شويه سكر ميم سي في هاد لو موا نورمالمون ما ناكلوش كاع سكر نزيدو ناكلو سكر انكور بلوس. هنايا ندير رشه ملح فريمون رشه ما تكثروش باسكو با تو سامبلومون باش ما تجيش سانطه يعني ماشي. فوالا رشه ملح وتانيت ندير هذيك الزبده اللي قلت لكم عليها هاي لك نحط الزبده اي اون بعداتك نزيد لها نزيد لها الماء زهر. هنايا جو في با لا روندر كوم اون بات ما نحبش كي تولي اون بات كيما قلت لكم نحب كيما البقلاوه كي نعط نحس الجوز واللوز ونحس بكاع البنه اللي شقيت على جالها. دونك ندير لها غير شويه ما زهر باش دير لو غو. تحبوا ترجعوها اون بات il faut que هدايا لا فارس تزيدوا تريحوها ان بو بلوس سينو ما ترجع لكمش اون بات. ça vous de voir. هنايا pour la farce تقدروا même تزيدوا لها شويه جلجلان. j'ai déjà fait avec شويه جلجلان c'est très très bon torréfié bien sûr. تجي هايله c'est très très bon. ça reste selon les goûts. شفت même une vidéo تاع وحده دارت فيهم نوع de coco c'est à essayer. قلت فيها mais pas هنايا حكمت شويه فرينه ندير لها شويه ان بو دو دو فلور دورانجي ونزيدها لها باش من بعداتيك نقفل بها البريوات تاوعي enfin سي با دي بريوات لو سيجار تاعي نقفلو بها ومن بعداتيك ما يفتحوليش ما يعذبونيش كي نكون كي نكون نقلي فيهم. دونك بسم الله نبداو لي سيجار تاعنا. ديروهم شخشان بزاف باش يجيو شابين. وتانيت انا قسمتهم على زوج باش يجوا صغار وشابين. تحبوا ديروا وحده كبيره وغشينه ومعمره سي افو دو فوار. انا جو ليزام كي يكونوا هكا. نديرهم كيما الديول نورمال كيما البوراك نورمال هكا. حبزو مليح مليح باش تجي مدوره وشابه. عبزو اشاك فوا عبزو عبزو. وهنايا نديروا لها هذيك الخلطه تاعنا فوالا كوم سا تو طولون. فوالا بارفي. شوفوها شحال شابه. نخليها قدامي باش نقيس بها اللي راهم جايين.
هنايا ديروا النار تحت المتوسطه باش هكايا يطيب كاع يتيك وكاع الوراق يطيبوا وما يتحرقش. وكان ديروها متوسطه ولا فوق المتوسطه تقدروا تحرقوها. وكي يطيب نحوه ديريكتومون حطوه في العسل ديريكت هكاك وهو سخون والعسل بارد. Voilà mes chéris, Inch'Allah تكون عجبتكم هاد لا recette. سيوها vous allez être vraiment surprise du goût هايل. نقول لكم مالاتك بقى على خير. à la prochaine. ما تنساوش vous vous abonnez et ديروا جيم تبعوني. نخليكم مع هاد لا شانسون تاع حميدو que j'adore et les images تاع la recette الجايه اللي هي المقيرب. bisous mes chéris et bye.